أقدم في هذا الفيديو شرح مبسط للسوفت وير تيستينج، اللي هو موضوع هام جدا في السوفت وير. بنعرف اللي هو السوفت وير انك انت لازم تختبر اللي هو السوفت وير اللي انت هتسلمه ان هو يقابل او يماتش اللي هو اليوزر ريكوير، وتتاكد ان هو السوفت وير بتاعك خالي من اللي هي الاعطال والايرور. ده تعريف السوفت وير. يعني كل ما يهمنا ان احنا عايزين نحقق اللي هي مطالب اليوزر ريكويرمنت، اللي هي اللي مكتوبه فين في السوفت وير ريكويرمنت سبيسيفيكيشن. عمليه التستنج بتتم كوايت بوكس وكبلاك بوكس، ودول اللي انا هشرح اللي هو المعنى بتاع وايت بوكس وبلاك بوكس، دول معناهم ايه. في البلاك بوكس التستر سواء اللي هو الديفلوبر او الكواليتي اشورنس مان ما بيعرفش اللي هو اي حاجه عن اللي هو اليونت اندر تيست، لا عارف الاركتكتشر ولا الديزاين ولا الكود هي مكتوبه ازاي. كل ما يعرفه اللي هو الانبوت اللي هو داخل لليونت ديت والاكسبكتد اوت. اما الوايت بوكس فتستر اللي هو بقى عاده هو بيبقى انجينير متخصص، وقد يكون هو الديفلوبر نفسه، فبيعرف الاركتكتشر والديزاين والامبلمنتيشن، لان بيخش جوه الكود ويشوف اللي هي المشكله موجوده فيه. السوفت وير تيستنج ده مهم جدا، لان وجود اي باجز او ايرور في السوفت وير ويتسلم ويشتغل قد ينتج عنه الاعطال بتاعته مشاكل خطيره جدا في الاقتصاد او في الناس اللي شغالين. فعندنا امثله لكده، ان هو شركه نيسان للسيارات حدث فيها ان الاير باج بتاع السوفت وير بتاع الاير باج بتاع العربيه كان فيه مشكله، فالشركه دي اضطرت انها تسحب من السوق اكتر من 1,000,000 عربيه، وبالتالي دي خساره على الشركه، لانه هتشوف هتوظف بقى السوفت وير تاني هتصلحه ازاي وهتظبطه ازاي، وديت ايه، والانتاج واعاده الانتاج اند سو اون. برضه كان هو في هناك مشاكل كثيره نتجت على ان في باجز في السوفت وير ولم يتم اختباره قبل الدليفري بتاعه. وقد في طياره في سنه 1996 صينيه ايرباص 300 وقعت نتيجه ان في مشاكل في السوفت وير ادت الى مقتل 264 شخص. هؤلاء الاشخاص ابرياء. وفي مشاكل ايضا في البنوك، ممكن بنك يقف فيه، الشركات اللي هي وكلنا شايفين، وفي السكيورتي لو حد ممكن يحدث مشاكل في السكيورتي بتاعه وتسلم سوفت وير ولا بتاعه ممكن اختراقه. فلذلك اللي هو السوفت وير تيستنج لازم انك انت تو ايدنتيفاي وريموف الباجز ديت بفور ديليفري اوف سوفت وير، لان ده هيوفر لك الوقت. لان الوقت اللي هو انت وانت بتعمل السوفت وير اثناء الديفلوبمنت واكتشفت حاجه سهل ما فيش تكلفه، الوقت موجود معاك. لكن انك انت تعمل السوفت وير وتعمل له انستاليشن وتبتدي تشتغل، وبعد فتره زمنيه تيجي تكتشف ان في مشكله زي ما انا قلت هيحصل فيه مشاكل، فهتبتدي انك تعيد الدوره مره ثانيه، ففي وقت وفي اللي هي مصالح وقفت. يعني برضه ديت اللي هي تقليل التكلفه، لان لسه اللي هو السوفت وير بتاعك لسه اندر ديفلوبمنت لو انت اكتشفت. لكن اذا سلمته فديت هتبقى مشاكل بقى، لان انت هتبتدي تعمل اناليسيز وتعمل ديزاين وتبتدي تعمل اختبارات. ايضا ان السوفت وير اللي هو بيؤدي مطالب اليوزر وخالي من الاعطال، ده بيؤدي اللي هو الكاستمر ساتسفاكشن. فلذلك السوفت وير تيستنج ده موضوع مهم جدا جدا جدا. يعني السوفت وير تيستنج دي مقدمه، يعني بينقسم بقى الى الفانكشنال تيست. الفانكشنال هي السيرفيس اللي بيأديها السيستم، وعاده هي كلها بتبقى افعال، زي مثلا لوج ان اللي هو ديبوزيت ماني وذرو ماني، ريجستر كورس، يعني كلها حاجات مهمه اللي هي كلها بتبقى فانكشن، يعني وظيفه يعني. وايضا في النون فانكشن تيستنج، والنون فانكشنال تيستنج ممكن تكون مور كريتيكال ذان الفانكشنال تيستنج، لان الفانكشنال تيست لو كان في يعني وظيفه لا يؤديها النظام ممكن العامل يتحايل عليها ويتغلب عليها بوسيله ما اطول شويه. ولكن النون فانكشنال تيستنج زي البرفورمانس مثلا، زي اللي هو الستريس تيستنج، زي السكيورتي، زي الريلابيليتي اللي هو الاعطال، فديت في منتهى الخطوره. ممكن ان حاجه فيهم لو السيستم نوت سكيور ده قد يؤدي الى سحب اللي هو السوفت وير كله من السوق. في ايضا نوع ثالث من اللي هو التيستنج اللي هو المينتننس تيست. وقلنا كلمه مينتننس لا تتم الا بعد ما الدليفري بتاع اللي هو السوفت وير او السيستم بتاعك الى اليوزر. ففي هذه الحاله بيتم بقى اللي هو اللي هو الكوركتيف مينتننس والادابتيف مينتننس وكده هوت. وان انت بعد ما بتشتغل هنا لو في اي مشاكل لازم ترجع تاني السيستم بتاعك للحاله بتاعته الاولانيه. فده تعريف اللي هو الفانكشنال تيست، اللي هو فاليديتنج السوفت وير فانكشناليتي. بنتكلم على
السيرفيس اللي انا قلت عليها meets the requirements and works probably ديت ادي الفانكشن تيست. كل فانكشن عاده بتبقى يعني بروسيس فيها تحتها زي لوج ان ديت بروسيس او withdraw كاش اند سو اون في البيمنت. انواع بقى اللي هو التيست بقى الطيب اللي انت بتعمله، وده مهم اللي هو موضوع اللي هو مش موضوع الفيديو لان ده هيبقى على حلقات من الفيديو، اللي هو اليونت تيست، الكومبوننت تيست، السموك تيست، اللي هو التيستس اللي هي اللي موجوده قدامك دي انتجريشن تيست، ابلكيشن بروجرام انترفيس تيستنج اند يوزر انترفيس، وكل واحده من دول ان شاء الله هيبقى لها فيديو لوحدها. زي ما انا قلت برضو النون فانكشنال تيست وشرحت ديت ان انت بتشوف السوفت وير بتاعك بتتشيك بقى الموضوعات بتاعت البرفورمانس اليوزابيلتي، الريلابيلتي، السكيورتي، وانا قلت ديت مور كريتيكال ذان الفانكشنال تيست. زي البرفورمانس دي انواع اللي هي النون فانكشنال تيست، البرفورمانس، اللود، ستريس، هنعرف كل واحده من دول وازاي تقيسها ان شاء الله، الريكفري انستليشن تيستنج اند سو اون. المينتننس تيست بقى ان انت السيستم بتاعك بعد ما يتسلم قد يكون في مشاكل، ايرور، اخطاء تظهر، ففي الحاله ديت ان انت مضطر انك انت تزيل هذه الاعطال وهذه البجز، ولازم ان انت مره ثانيه تتاكد ان انت بعد ما زلت اللي هي المشاكل اللي موجوده دي ان السيستم رجع لحالته الاولانيه، وان ازالتك للبجز او الايرور ديت لم تسبب اي مشاكل او تتلف اي مشاكل اخرى. ديت اللي هي الانواع بتاع يعني كوركتيف سوفت وير مينتننس ديت، انك انت في ايرور وانت بتعمل له كوركشن، يعني عملت موديفيكيشن، يعني ازلت عطل، قد تكون وانت لما جيت تزيل الايرور ده سببت مشكله في مكان تاني، فده موضوع برضه مهم. الادابتيف سوفت وير، البرفكتيف سوفت وير مينتنس، بريفنتيف او تيستنج يعني. فان شاء الله الحاجات دي كلها، كل حاجه من الحاجات ديت يعني اتمنى يعني ان انا هعمل فيها زي فيديو قصير يعني. ثانك يو.